أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تا عين سبق تع، با بيش بو، دال واو بيش دو، نون سبق نا، تعبدون، همزة نون سبق أن، عين ميم سبق عم، تا سبق تا، أنعمت، أنعمت، همزة نون سبق أن، ذال غو سبق ذو، نون ألف سبق نا، أنذرنا، همزة نون سبق أن، سلام سبق سل، نون ألف سبق نا، أنسلنا، خو سبق خو، لام قاف سبق لقو، نون ألف سبق نا، خلقنا، را سبق غو، فاعل سبق فاع، نون ألف سبقنا، رفعنا، واو سبق و، ضاد عين سبق ضع، نون ألف سبقنا، وضعنا، نون طا بيش نطو، فا سبق فا، تا دو سير تين، نطفة، عين با سير عيب، را سبق غ، تا دو بيش تون، عبرة، زا جيم سبق سج، را سبق غ، تا دو بيش تون، زجرة، تا ذال سبق تذ، كاف سير كي، را سبق غ، تا دو بيش تون، تذكرة، ميم سين بيش مس، فا سير في، را سبق غ، تا دو بيش تون، مسفرة، ميم همسة بيش مو، صاد سبق ص، دال سبق د، تا دو بيش تون، مؤصدة، ميم سين سبق مس، غين سبق غ، با سبق ب، تا دو سير تين، مسغبة، ميم قاف سبق مق، را سبق غ، با سبق ب، تا دو سير تين، مقربة، مقربة، ميم تا سبق مد، را سبق غ، با سبق ب، تا دو سير تين، مدربة، تا ضاد سبق تو، لام يا سير لي، لام دو سير لين، تضليل، تا قاف سبق تقو، واو يا سير وي، ميم دو سير من، تقوي من،